الله أكبر ما أعز محمدا فالمجد في ساح القوة غردا لفظ المفرد قبضه وقبيضه وترى الظلام من الشموس تمددا Warna negara di dalam negara. Insya Allah.
رحمة وصول ربي صلاة أجي صومنا أجي أجي ولا أجي إبادة ولا أجي إسمه ولا أجي جبا جب قالوا صلوات النبي إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أنا ملائكة يلين لك رحمة الله إسمه يا رب لك رحمة الله موسى أجي تتوجه صلوات النبي صلى الله عليه وسلم أجي وأمراته صلوات النبي صلى الله عليه وسلم نبي بدلالته ليس بديهية ولا شركية بدل نجاه شرك نجاه ولا نبي بدلالته مولد نجي نجي بدلالته نبي نجي نجي كذا نجي نجي كذا مو بدلالته نبي نجي نجي كذا فعلا نجي فعلا إسلام الله رجع جتنا سلام هجوم الملك تعال تقول وما كان يبعث على المطلوب والنوى شجاع برباد نمرة دم خاصو برباد ما تشجع ربي من يدور وكلنا نقص عليك نبي محمد يجي نجواه نسيب لا يجي نبي محمد أدو خاصنا لو تعبوا تفسير دبره سيم لا تيجي وهذا الإسلام جبل سقومته وقمته الإيمان تسيم جبل سيم لا أجيري إذا أدو بيوت تمرا سينا بيوت تمرا دبوا يجي مقياس إيمان الإسلام hikmah dari sisi itu, masalah kita dari Yesus bagaimana? Karena apa itu kata dia? Karena lama di sana ada di mana? Kurang ada ada di itu, kurang ada ada itu mana? Anak hikmah untuk apa biota amdura, sina biota amdura dari mana ini hikmah? Negara orang sana ada itu. Sallallahu alaihi wasallam. Kata dia dari Muhammad dari Yesus. مثل ما
كنا لا نبتدي